اللهم لك الحمد حتى ترضانا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا ويا سيدنا ويا مولانا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا. أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أعلنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسررنا. أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم بلغنا صالحا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وللذين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك بعض الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزلهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بالهندوس. اللهم عليك بالنصارى. اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام
ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار اللهم نجنا من النار اللهم نجنا من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا عفوك يا كريم عفوك عفوك يا رحيم عفوك يا حنان عفوك يا منان عفوك يا رحيم عفوك يا رحمن عفوك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك جنة الفردوس اللهم إنا نسألك جنة الفردوس اللهم اغفر لنا في ليلتنا اللهم اغفر لنا في ليلتنا اللهم اغفر لنا في ليلتنا